السلام عليكم متابعينا الاوفياء، دائما معكم اخوكم العز مسير قناة The Golden Man DZ، مختص وخبير في بيع وصناعة المجوهرات الذهبية. سوف تجدون في قناتي ان شاء الله كل ما يتعلق بعالم المجوهرات، تابعوا معنا. الحلقة تاع اليوم فيها الكثير من المجوهرات المتنوعة من صناعة ورشاتنا والموجودة وفقط في متاجرنا. عناوين وارقام هواتف متاجرنا راني مخليهم في اخر الفيديو. بالمناسبة خاوتي، ما تنساوش بلي راهي عندنا صفحة نشطة جدا على الفيسبوك والانستغرام، اكتبوا فقط مجوهرات العز وراح تشوفوا جميع كواليس صناعة المجوهرات تاع ورشات العز، وراح تشوفوا ايضا احدث الصور واحدث القطع الذهبية المنتجة من ورشاتنا. وكما قلت لكم متابعينا الاوفياء، الحلقة تاع اليوم راح تكون فيها معلومات متنوعة على حسب المجوهرات اللي راح تشوفوها اليوم. والان نعرض لكم المجوهرات اللي راح نقدمها لكم اليوم. المجوهرات هذه خاوتي راهي مخدومة في ورشاتنا، ورشات العز، وموجودة وفقط في متاجرنا. عناوين وارقام هواتف متاجرنا راني مخليهم في اخر الفيديو. وش عندنا اليوم؟ عندنا الزويجه هذه، زويجه تاع الخلاخل هذا، خلاخل هنديه بلمسات جزائرية من تصميم وصناعة ورشات العز. الناس اللي راحوا للامارات ودول الخليج راهم شافوا خلاخل من هذا الشكل، لكن احنا خدمناهم لكم هنا في الجزائر وخدمناهم لكم في ورشاتنا، ورشات العز، باش نبينوا لكم باللي رانا قادرين نخدموا حتى الموديلات الخليجية. درك نقدم لكم الوزن تاعهم. وزنهم 43.96. هاد مخاوتي جايين مدمجين، la taille 21 ومدمجه. فهمتوا كيفاش؟ كي شغل تلبس direct في الذراع ما تتحلش. هذا راهو ال filetage ما يتحلش او شكلي فقط، بصح ما يخدمش. الاخت هي اللي بغات الخلاخل تاعها يكونوا من هذا الشكل، تسمى ما يتحلوا ما يتفرموا ويتلبسوا direct، وفي نفس الوقت محافظين على الشكل تاع الخلخال الخليجي. شوفوا التفاصيل تاعهم خاوتي، فيهم تفاصيل دقيقة جدا في منتهى الروعة. إن شاء الله يكونوا عجبوكم. وأيضا عندنا المحزمة هذه، محزمة الشمس. شوفوا الشكل تاعها على شكل شمس، محزمة في منتهى الروعة. حقيقة تصميمها وصناعتها صعيبة جدا يا خوتي، وقليل يقدر يخدمها بهذا الإتقان وبهذه الدقة وبهذا التناظر. لكن احنا في ورشاتنا، ورشات العز، أناملنا أصبحت متعودة على أي حاجة عندها علاقة بالتاريخ والأصالة الجزائرية. احنا نخدمو كلش، حاجة ما تكودنا خاوتي الحمد لله. تسمى أي موديل يخطر على بالكم احنا نخدموه. هذا الفم تاعها، صممنا الفم قريب للمعشة في الشكل تاعو. شوفوا تفاصيل هكا، فيها تفاصيل في منتهى الروعة. نوعية الصناعة تاعها فتلة. شوفوا خاوتي التفاصيل تاعها، نوعية الصناعة تاعها خاوتي كما قلت لكم فتلة، وانا دائما نشجع على اقتناء الفتلة. البعد بين المعشة والمعشة نص سنتيم. وزن الفم تاعها 35 غرام. وزن المعشة الواحدة 7.5 غرام. طول المحزمة كامل متر أو 100 سنتيم. وعدد المعشات اللي فيها 18 معشة. مخدومة بالويز تاع 1 غرام، بالويز العادي تاع 1 غرام. شوفوا الفم تاعها خاوتي، في منتهى الروعة. والآن نقدم لكم وزنها. وزن هذه المحزمة 169.66. إذا عندكم أي استفسار ولا تعليق ولا ملاحظة اكتبوا لي في جنب التعليقات في الأسفل، وأنا بدوري راح نجاوبكم بإذن الله. واللي حاب يتعامل معنا ما عليه غير يزور أو يتصل بواحد من أرقام هواتف متاجرنا الموجودة في كل من ولاية بسكرة وبومرداس. زيد واش عندنا اليوم؟ عندنا الخواتم هذو، خواتم في منتهى الروعة، خواتم فتلة أيضا من صنع وتصميم ورشات. عندنا الخواتم هذم ثاني خاوتي، خواتم فتلة في منتهى الروعة. دروك نقدم لكم وزن الخاتم هذا والقياس اخاوتي، اي قيس بغيتوا عليه رانا نخدموه لكم. وزن الخاتم هذا 3.66. دروك نقدم لكم وزن هذا الخاتم. وزن هذا الخاتم 5.08. فيه وردة خاوتي من فوق. والآن نقدم لكم وزن هذا الخاتم اللي جاي على شكل قلب. ميزان هذا الخاتم 3.7. وهذا الخاتم أيضا بكله فتلة وكامل مرصع بالذهب الأخضر. ميزان الخاتم هذا 4.88. هذا أيضا خاتم في منتهى الروعة. ميزان الخاتم هذا 4.06. خواتم فتلة في منتهى الروعة من تصميم وصناعة ورشة العز. زيدوا واش عندنا اليوم؟ عندنا المناقش هذا مخاوتي، مناقش في منتهى الروعة. صراحة أنا اللي صممتهم لكن عجبوني بزاف. يا أخي يقول لك ديما كي تخدم الحاجة تجيك normal ما تعجبكش، لكن خاوتي أنا هذا معجبوني بزاف. شوفوا التفاصيل تاعهم ومكبار خاوتي المناقش هذا، تسمى راهم يعمروا الأذن. مناقش فتلة في منتهى الروعة. صراحة خدمتنا وخدمة ورشة العز نقدر ننافسوا بها مجوهرات الإيطالية والمجوهرات المستوردة، لأننا دائما نسعى إلى التميز ونسعى إلى الجودة والإتقان. هذا هو شعارنا خاوتي. هذا ميزانهم 16.02. زيدوا واش عندنا اليوم؟ عندنا هذه المحزمة، محزمة الأعراض. راكم شفتوها خاوتي وشفتوا جميع تفاصيلها في حلقات سابقة، قدمت عليها جميع المعلومات اللي لازم تعرفوها. دوكا نخلي لكم الرابط تاعها هنا في الأعلى وفي صندوق الوصف. حنا نعيطوا لها محزمة الأعراف. هذه أيضا من تصميم وصناعة ورشتنا. سما خاوتي دركا باش ما نديوش وقت بزاف على الحلقة، ما كان لا نزيد نعاود نقدم لكم عليها المعلومات لأني درت عليها حلقة مخصصة لها. راني قلت لكم دوكا تلقاو الرابط تاعها في صندوق الوصف، ادخلوا تفرجوها دوكا تستفادوا كثير بالمعلومات عن هذه المحزمة. زيدوا واش عندنا اليوم؟ عندنا أيضا هذه الخمسة، خمسة في منتهى الروعة، جميلة جدا. واني نلاحظ أيضا بدأت ترجع طلبيات على الخمسة، يعني بدأت الناس ترجع تكوموندي في الخمسة. احنا خاوتي اي قطعة عندها علاقة بالتراث الجزائري الأصيل رانا نخدموها. درك نقدم لكم وزنها. ميزانها خاوتي 13.3. شوفوا التفاصيل تاعها، خمسة في منتهى الروعة. زيدوا واش عندنا اليوم؟ عندنا ال gourmette هذه gourmette بلا لويزا خاوتي. سما مولاتها عندها لويز قديم، قالت لنا خدموا لي gourmette بلا لويز، ودرنا لها في خلف ال gourmette درنا لها الكروشيات هاهم باش هي تحط لويزا تاعها وتطبق عليها الكروشيات. دروكا نقدم لكم وزنها. ميزانها 15.6. gourmette في منتهى الروعة. زيدوا واش عندنا؟ عندنا فليك نجود، هما اللي بقاو الاخرين. فليك نجود غنيين عن التعريف، تراث جزائري اصيل، نساء بكري كامل يعرفوهم، وخاصة نساء الشرق الجزائري، وخاصة نساء العاصمة. يحبوا بزاف ليك نجود. شوفوا اخوتي التفاصيل تاعهم، même في الوذن راهم يعمروا الوذن. دركا نخرج لكم الصورة هنا تاع عارضة الازياء لابسة فليك نجود من صنع ورشات العز. شوفوا التفاصيل تاعهم، فليك في منتهى الروعة. وكاين اخاوتي فليك نجود بثلاث طبقات، واحدة، زوج، ثلاثة، وكاين بزوج طبقات، وكاين حتى باربع طبقات. فقط جبت لكم des échantillons باش نقدم لكم اوزانهم والمعلومات اللي لازم تعرفوها على فليك نجود. ميزان فليك نجود اللي فيهم ثلاث طبقات 7.4. هذا خاوتي النوع فيه ثلاث طبقات، ميزانها 7.4. وميزان فليك نجود اللي فيهم زوج طبقات 6.2، 6 غرامات وزوج ديسي. وهذه يا خوتي المحزمة راني قدمت لكم جميع تفاصيلها في الحلقة السابقة، درك نخلي لكم الرابط تاعها هنا في الأعلى وفي الصندوق الوصف. والآن خوتي نكون قدمت لكم جميع المعلومات وجميع أوزان القطع اللي شفتوها اليوم. دركا ننتقلوا للفقرة الجاية اللي راح نعطيكم فيها أسعار اللويز. لكن هذه الأسعار راني ما نمثل بها وما نعني بها حتى متجر أو ولاية أو منطقة، فقط راح نعطيكم الأسعار الموجودة في السوق باش تعرفوا رواحكم كيفاش لازم تدخروا وش لازم تدخروا باش تشريوا اللويز ولا أي قطعة ذهبية أخرى. تابعوا معنا. والآن نقدم لكم أسعار اللويز. جبت معي الورقة هذه باش تساعدني في عملية الشرح. الأسعار هذه راهي تمثل يوم 7 أكتوبر 2022، وهذه الأسعار راني ما نمثل بها حتى متجر أو منطقة أو مكان معين، فقط راح نعطيكم الأسعار بصفة عامة وراهي الدور. تبعوا معايا خاوتي، درك نقدم لكم جميع أنواع أسعار هذا اللويز اللي راهو قدامكم. أولا سعر اللويز العادي تاع 1 غرام يبدأ من 920 حتى 1,100,000، كل واحد كيفاش يحسب وكل واحد كيفاش يبيع. سعر اللويز القدس تاع 1 غرام يبدا ايضا من 920 حتى 1,100,000. سعر اللويز الدبلون تاع 3 غرام يبدا من 2,760,000 حتى 3,300,000. سعر اللويز الدولار تاع 4.6 غرام يبدا من 4,230,000 حتى 5,060,000. وسعر اللويز لوطريش تاع 5.6 غرام يبدا من 5,152,000 حتى 6,160,000. كل واحد كيفاش يحسب وكل واحد كيفاش يبيع اخاوتي، وكل منطقة ولا ولاية عندها سعر خاص بها. والان متابعينا الاوفياء نكونوا لحقنا نهاية الحلقة تاع اليوم. اللي عنده اي استفسار ولا ملاحظة ولا انشغال يخليه في جانب التعليقات في الاسفل، ولا يراسلني عبر الانستغرام او الفيسبوك، راني مخلي روابط تاعهم في صندوق الوصف. واللي حاب يتعامل معنا ما عليه غير يزور او يتصل بواحد من ارقام هواتف متاجرنا، راني مخليها في اخر الفيديو. كان معاكم اخوكم العز في التقديم، دركا ما بقى عليا غير نقول لكم سلام وتهلاو في رواحكم.